السلام عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. بخصوص الفيلر ال1K وال2K، ايه هو الفيلر ال1K وال2K وهل ينفع يقوموا مكان بعض بالنسبة لدهانات السيارات؟ لان في ناس بتجيب الفيلر اللي هو 1K يعني مش بياخد مصلب، 2K يعني بياخد مصلب لازم له، يعني دي علبة المصلب بتاع الفيلر ده. تمام كده. نفس الشركة دي وده فيلر بردك 2K وهنا بص فيلر 2K، يعني كل ده بص 2KHS يعني صلابة عالية، ونفس الشركة دي عاملة فيلر 2K صلابة عالية، والشركات دي بتكون عاملة فيلرات 1K، يعني تلاقي علبة زي كده اهو جوا منها فيلر زي اللي هنا، ولكن بينشف عن طريق الهواء، فيلر سريع اسمه فيلر هوائي، مش محتاج علبة المصلب دي. ومش معنى كده اللي احنا لو رشنا ده هينشف، لا مش هينشف حتى لو خليته خفيف زي التاني، لان اللي بيكون موجود هنا بيكون خفيف، ده بيكون مركب كيميائي اللي هو علبة الفيلر اللي مكتوب عليها 1K، وده مركب كيميائي تاني، ده مش هينشف غير بالمصلب ده. والعلبة التانية اللي زي دي اللي عليها 1K هتنشف لوحدها عن طريق الهواء. طب هل ينفع نحط لها مصلب؟ لا، مش ما يتحطلهاش مصلب. المصلب ده للاكريليك اللي هو الفيلر اللي هو اللي هو مكتوب عليه 2K. تمام كده. طب ايه دخل الموضوع ده في دهان العربيات؟ الفيلر ال1K ده كانت دهانات قديمة، دهانات الاول اللي هي الدوكو، بويات دوكو دي كانت في الاول بيدهنوا بيها العربيات، ويجيبوا معجون الدوكو ويعملوا بيه السرفيسر ومش عارف ايه والقصه دي. نزل بعد كده بقى دهانات بتاخد مصلب، يعني على سبيل المثال ده الشركه دي عامله ورنيش وده عامله ورنيش برضه، ولكن ده اهي بص، ده ورنيش كلير، ده ورنيش HS، يعني مش ورنيش بس، لا ده ورنيش عالي الصلابه، ده لازم له مصلب علشان خاطر ينشف. في منه 1K، ممكن اكون في منه 1K، ولكن ده مش للعربيات، ده بيكون لحاجات تانية جوه المنازل، يرشوا ترابيزات مش عارف ايه. ونفس الكلام هنا اهو، الفيلر ال1K مش للعربيات، لكن هل ده يمنع يعني ان هو ما يتطبقش على العربية؟ الفيلر 1K مش للعربيات يا رجاله، ده للاخشاب، حاجات معينه كده مش عارف ايه كلام من ده. انما العربيات الفيلر ال2K، لان في ناس بترش فيلر 1K ويرجع بعد كده يحصل تقشير، في ناس تجيب الفيلر ال1K تخلطه مع ال2K برضك ممكن يحصل مشكله او حاجه. فدايما خليك ماشي زي ما الشركه قايله، ده بتاع عربيات ويتصنفر ويترش عليه البسكوت ومش عارف ايه اللي هو البويه اللي هي البويه الميتاليك يعني، وبعد كده المط، لان نفس السيستم ده اللي هو ال2K، يعني دهانات السيارات كله 2K، كله بياخد مصلب من اول تنزيل المكسور. تيجي تمعجن المعجون الستوك بيكون معجون 2K، لازم له مصلب علشان خاطر اللي هو المعجون البليستر، يتضاف مصلب على المعجون عشان ينشف. بعد ما ينشف بنصنفر، نيجي نطبق الفيلر 2K، نقوم مطبقين الفيلر، نقوم مصنفرين الفيلر بعد ما ينشف، نقوم جايين بعد كده نرش اللون، بردك اللون بيكون 2K اللي هو الدهان الاكريليك اللي هو البويه الساده بتترش اسود ساده بيكون عليها مصلب، يا اما اسود مط وورنيش. طبقه المط دي بتكون هي دي اللي بيقول 1K اللي هي البيس كوت، بتترش وبعد كده فوق منها الورنيش. طب هل ينفع نجيب البيس كوت ده نجيبها بويه دوكو 1K؟ لا ما ينفعش. ليه؟ هتفوش هتفتح؟ لا مش هتفوش وهتفتح وهيقبل عليها، لكن هيكون عرضة ان هي تقشر برضو بعد كده. تجيب البوية اللي هي البيس كوت اللي هي الخاصة بالسيستم ال2K، مفهوم كده؟ يعني مثلا ادي شركة كابسي اهي، كابسي عاملة دهانات حاجة اسمها 1K، معجون وبويه وورنيش ومش عارف ايه وايه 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 لغايه ما ترش العربيه. ده كان السيستم في الاول خالص، بويات 1K اللي هي الNC دي. بعد كده عملوا حاجه اسمها 2K اللي هي البويه الفرن،
اللي بترش جوه الفرن ولازم لها حراره علشان خاطر تنشف او تقعد عدد ساعات معينه والكلام ده. على فكره في ناس بتحب تجيب كمان الفيلر الدوكو ال1 كي عشان سريع، مع ان ممكن تجيب الفيلر الدوكو ال2 كي وتجيب له مصلب سريع. يعني علبه المصلب ده بيكون فيه مصلب سريع ومصلب بطيء ومصلب وسط. فهنا كان بيحصل ايه؟ نزل مكسور، معجن، كل ده مفيش حاجات بياخده مصلب. حتى المعجون كان معجون دوكو، وكانوا يجيبوا المعجون الاول اللي هو المعجون الاحمر الخلطه دي، كان معجون ما بياخدش مصلب. يا معجون العباط معجون احمر، بعد كده صنفره، بعد كده يدوا قشرتين معجون دوكو، بعد كده يبطنوا الفيلر ال1 كيس سرفيسر. معجون الدوكو ده برضه ما بياخدش مصلب. بعد كده يرشوا طبقه اللون، طبقه اللون مط، وبعد كده يرشوا طبقه الورنيش اسود مثلا مط، وبعد كده الورنيش او اسود لميع. يعني الاسود هو اللي بيلمع، مفيش ما فيهوش ورنيش، هو الاسود هو اللميع. يا اما يرش اسود مط وفوق منه طبقه ورنيش. كل ده ما بياخدش مصلبات لكن ضعيفه. حبيت بعد فتره تمشي قطنه بتنر بحاجه مش عارف ايه، هتلاقيه بسهوله ان هو يطلع معاك. نفس السيستم ده عاملينه في ال2 كي، معجون لكن معجون بياخد مصلب، معجون بوليستر شديد، مش من السهل ان هو يقشر من على العربيه او يحصل فيه مشاكل وهكذا. بعد ما المعجون يتصنفر في حاجه اسمها فيلر 2 كي، مش فيلر 1 كي. الفيلر 1 كي ده 10 دقايق وبينشف وبيصنفروه، تمام. لا هنا بقى في فيلر 2 كي، ده بياخد 12 ساعه بعد ما تصنفر المعجون البوليستر الشديد اللي بياخد مصلب. الفيلر بيكون له مصلب، وده ليه مصلب، وده ليه مصلب، تمام. بتبطن بقى الفيلر اللي ليه مصلب. طب ما انا عايز ابطن من ده عشان سريع، ما هو ده ليه مصلب سريع. يعني في انواع مصلبات بتنشف في 10 دقايق او نص ساعه وتصنفر الفيلر عادي جدا. يعني هل مش هينفع؟ في ناس بتطبق الفيلر الدوكو ده فوق المعجون عادي وبيرش والامور الحمد لله بتمشي، بس لما بيجي يرش لون ما بيكبس لون، بيدي وش خفيف في وش ناعم. ليه؟ لان البويه هيجي بقى يرش اللون الاسود المط بعد ما صنفر الفيلر سواء 1 كي او 2 كي. طبقه البسكوت دي غير طبقه البسكوت ديت، غير طبقه اللون اللي هنا، ده اسمه بسكوت وده اسمه بويا نيتروسيلوز او بويا دوكو الان سي دي. هل ينفع يجيب بقى ده يحطه هنا؟ لا ما ينفعش، لان ده كيمياء وده كيمياء تاني. واحده واحده كده هون. الفيلر اللي احنا بطلناه هنا هينفع نجيب ده نحطه مكانه؟ في ناس بتشغله لكن مش صح. حصل معاك مشكله، حصل معاك تقشير مش عارف ايه، هيتوه لك التشخيص بتاعك ويعمل لك المشكله دي. خلينا في السيستم صح. انت هنا كده انت ماشي صح، هنيجي هنا كمل بردك صح، مش عشان خاطر شويه حاجات نحصل مشكله مش عارفين هو المشكله في الفيلر السريع اللي انا حطيته ولا في طبقه البويه الدوكو اللي انا جبتها من هنا حطيتها هنا. فاحنا بطلنا فيلر سريع تمام، عايزين بقى نجيب البويه البسكوت نطبقها اسود مثلا بسكوت، وبعد كده دي بتبقى بويه 1 كي بقى معلهاش مصلب، تبقى طبقه مطفيه. بعد كده بتاخد طبقه الورنيش اللي هي ال2 كي. الورنيش هو اللي بياخد مصلب، انما طبقه اللون لا. طبقه اللون دي الشركه دي اللي عملت دي وعملت دي عملت لك، بتقول لك رش اسود المط وبعد كده طبقه الورنيش فوق منه اللي بياخد مصلب، تمام كده. وعملت لك الاسود ده في نظام تاني، الاسود هو اللميع، يعني اسود وبيلمع في نفس الوقت. مش لازم انك تديله طبقة ورنيش. الاسود هنا بقى هو اللي بياخد المصلب، هو اللي بياخد المصلب علشان خاطر ينشف. مفهومه كده؟ يعني الاسود ليه طريقتين في رشه، يا اما اسود سادة بيكون الاسود هو اللميع، يا اما اسود طبقه مطفيه وبيرجع بعد منها هياخد بقى طبقه اللميع اللي هي الورنيش الشفاف. طب هل بقى ينفع نرش الورنيش الشفاف فوق الاسود السر؟ دي كانت فيديوهات معموله لوحدها، ولكن يعني ان شاء الله هينفع. ولكن تضيف المصلب ليه لوحده، والافضل طبعا انك هو عامل لك الاسود. كان يعني فيديو ان شاء الله مفصل، لو حابينه نسيبه لكم ان شاء الله في الوصف، وكان مشروع عندكم على القناه. فالافضل يا رب كده نكون فهمنا ايه القصه بتاعت ال1 كي وال2 كي، عشان في ناس الامر متلخبط عليها. فيلر 1 كي في بعض الحاجات هنا بقى اللي ممكن تمشي هنا، بعض الحاجات اللي هنا تمشي هنا. يعني في ناس بترش
بترش تجيب السيستم الدوكو ده وتجيبه في الاخر ايه الورنيش الفرن ويرشوه على البويه الدوكو دي. ان شاء الله الامور هنا تنفع، لكن ترجع ايه للدعم الفني بتاعك تساله، تقول له انا عايز ارش البويه الورنيش الفرن، الشركه اللي عامله ورنيش ودي عامله ورنيش ودي عامله ورنيش، تقول له انا عايز ارش الورنيش الغالي ده لان السيستم ده سعره غالي، لان خاماته غاليه بتاعت عربيات عالي، انما السيستم ده تلاقيه سعره مش غالي زي ده. يعني في حاجات من هنا ممكن تمشي هنا لكن ما ينفعش نجيب حاجات من هنا نطبقها هنا، ما نجيبش ان ال1 كي نطبقها على الكلام ده. يا رب يكون الفيديو سهل ومفيد يا رجاله، لكن بشرط انك ترجع لايه للدعم الفني والمورد للمنتج اللي انت جايبه. وفي طبعا بقى بيبقى يكون في معجون 1 كي خاص بالبيض الفرن اللي هو المعجون الكومبي ده، بتكون معاجين ناعمه فاين كده، بيكون في السبراي الفيلر ال1 كي، دي حاجات يعني مصرح انك تشتغل بيها خاصه بالبيس كود بردك بالبويه الفرن. لكن يعني مش معنى اللي انا لقيت هنا معجون دوكو او بادو او فيلر دوكو سبراي او ما اقول اهو انا اجيب الفيلر سبراي وارش بيه، لا، هو هنا بيقول لك الفيلر سبراي تعفر بيه حاجات بسيطه، حته صغيره مش عارف ايه، حته المعجون الدوكو دي تلقط بيها خربوش رفيع كلام من ده. ومش من الافضل ومش من المفروض يا رجاله ان يكون في ان السبراي الفيلر ال1 كي او المعجون الفاين ال1 كي اللي هو الدوكو يعتبر اللي هو الكومبي ده بيعالج مشاكل قبل الرش. يعني انت بتكون بطنت الفيلر 1 كي وسحقته وصنفرته وكل حاجه، بيكون فيه بقى ايه تنفيسه صغيره تلقيطه صغيره عايزه تتلقط، حته معجون مكشفه عايزين نبطنها، بدل ما يقول لك بطن الفيلر 2 كي لا يقول لك بالسبراي الفيلر 1 كي بطنها كده على قدها حته 2 سم في 3 سم. هي مش من المفروض ان يكون في مشاكل بعد عمليه الفيلر، ان انت قبل ما تبطن الفيلر لو في تنفيذ بتلقطه في حته محتاجه تتمعجن بتمعجنها، بحيث ان بعد الفيلر ما يكونش فيه حاجه. ولكن هم عاملين الموضوع ده كاستثناء، انت داخل ترش في حته بويه مكشفه، في حته صاج صغيره مكشفه، تبدا اللي انت تبطن فيها. فهو ده اللي هو الحاجات السبريهات ال1 كي او المعجون الفاين الكومبي ال1 كي ده اللي مسموح بيه انك تطبقه في البيس كود كسيستم يعني. بس كده. يا رب يكون الفيديو سهل ومفيد، عشان في ناس بس اتلخبط عليها موضوع الفيلر ال1 كي وال2 كي والقصه دي، واللي عنده اي اضافه يسيبها لاخواته في التعليقات. تنسوناش في الدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.